مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم عندي مشوار، جايكم بروتين. بدي أطلع جهز حالي، زبطت شعراتي، ششورتهم، okay، وبدي زبط وشي وأطلع. أطلع. شوفوا روتيني أنا، فينا نضب هالغرة. ما تطلعوا على شكلي هيك، طلع جعفر. okay، أول شي نحط كريم مرطب. أنا بهالفترة وشي كتير تعبان، أكتر شي بحط بس مرطب. أنا برطب كل شي، قفا عيني، كل شي كل شي كل شي كل شي. صاير ناشف ناشف لأبعد حدود. شوفوا لي baby hair ات تبعي. Anyway، ناعمة ناعمة، هدول ال baby hair ات ناعمة. آخ، مشط. لا أنا ما بحط شو اسمه كريم على وشي، بس رح أحط شوي مشان هالحبة طلعت لي والتهبت وبقيت مكان، بس هون. okay يا جماعة، قولولي، أنا استعملت scrub لوشي عم حرق لي اياهم. شوفوا شوفوا لي هون، صار له فترة عمل لي فيها كلف وما عاد تروح. شو اعمل لتروح؟ شي من خفيفة. وين ال concealer تبعي؟ ضيعته. وين؟ شوفوا لي هذول حبوب العيد، غير ما يجيني حبوب مناسبات. أنا ما بحب ال concealer كتير، مشان هيك ما بحطه كتير. أعمل له blending وارجع لكم. هلا احط brush، قلت لكم هيك شغلة نص ساعة، عندي شغلة نص ساعة رايحة وارجع، ما راح كتر مكياج. بالعادة ما بحب أحط مكياج كتير إذا ما كانت عندي مناسبة. سمعانين هدول اللي بيقولوا إنه تسحب الوش؟ اللي بيحطوا brushing كتير كتير وبالاخير بيقولوا شو الوش بتسحب بتسحب. انا كمان هلا وشي بيسحب. بحط هدول الماسكارتين بس حابة احط هاد. شو الوضع؟ شو الوضع هيك طلعتي لي مثل 4:30 الجمعة؟ اها بس كنت بدي احكي، بس بدي افهم هدول اللي بيعملوا ماسكارا. شوفوا الفرق، شوفوا هالعين، شوفوا هالعين. هدول اللي بيحطوا ماسكارا وبيفتحوا دمهم شو وضعهم؟ هيك نظيف وخفيف، خفيف ونظيف، sorry لأنه أنا هون هلأ بنظف. اها بقعنا الدنيا كلها. ليه دائما واحد بيزبط معه عين والعين التانية ما بتزبط؟ بس فهموني. لاحظتوا كمان انه هذا عين زبط اكتر من هذا؟ المشكلة انا ماني يسراوية، ما بتحكم فيها. هون منظفة. ماشي الحال. يا جماعة كلياتكم عندكم قلم معين بتضلوا ورا لبين ما تخلصوه. أنا هات sorry. يا جماعة نفسي أتعلم هديك هذا الترند هات اللي عاسقاه هون هون هون. أنا ما بعرف كيف بدي أحط concealer هون وهون. خلينا نجرب. نشوف تزبط ولا لا، بما انه من تحت خططنا، بس anyway. الله أعلم كيف رح تزبط. استنى نجيب concealer دايما قبل ال concealer نعبي هاي بهاي. بدي أعلم حالي يا جماعة، ما عم تزبط معي أنا. وهاي هون يا بنمسحه كله يا رح تزبط. اليوم أول مرة عم بعمل هيك. في نقطة هون لل concealer، خلينا نجرب. خليني أعمل زبط وجهي يا جماعة. شوفوا لي زبطت. ما بعرف بنحط عليها شو اسمه، بهدلت للفرشاية. هاد أكتر واحد بحبه، خلصة مش حدا شحادة منه. خليني بدل وارجع. وهيك لبسنا، رح مشط ما بحب مشط هيك، مشيت بهاي. شو الوضع؟ شو وضع هدول؟ بس بدي افهم. وهيك خلصنا، جاهزة لأروح. خليني نظبط لكم الإضاءة لتشوفوني. هيك هيك خلصنا. okay، وبشوفكم فيديو جديد. لكم bye bye.